الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين ولم يكن له كفوا احد الله اكبر اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد الله أكبر اللهم اغفر لي حينا وميدنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وإنسانا اللهم من أحييته منا فاهيه على الإسلام وما توفيته منا فيه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله هو من عذاب القبر وعذاب النار الله اكبر السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله السلام